في الحياة قد تمر علينا لحظات فرح وحزن وألم. نحن بشر، وكل منا يحمل في قلبه حزنا، ولا يريد أن يخبر به أحدا. لذلك سأخبرك، لا تخبر أعداءك بهذا الحزن، لأنهم سيفرحون به كثيرا. أسعد نفسك، وفي الوقت نفسه حاول أن تفكر في حل حزنك وهمك، وتذكر أن كل البشر لديهم أحزان وهموم، ولكن بعضهم من لم يستسلم لحزنه، وبعضهم من استسلم له ولم نر ابتسامته قط. كن مبتسما متفائلا بأن ربك الذي يحبك أكثر من حب أمك وأبيك لك قادر على أن يجعل الحزن يزول من قلبك. ثق أن ربك قد يشتاق إليك وأنت تدعوه. أسجد له، أخرج كل ما في قلبك له، وكن متيقنا أنه سيسمعك. أغمض عينيك، كم نعمة من الله لديك، 1 2 3، لا بل أكثر. نعم الله لديك لا تعد ولا تحصى. ثق بأن كل يوم تعيشه بحياتك هدية من المولى لك. أشكره وقل حمدا لله. تفاءل واصبر، وثق بأن كل شيء يصيبك خير لك وأجر